السلام عليكم الخوت، سمحوا لي نحيد هادي، نحيد حتى هادي نخليها تحت. السلام عليكم الخوت. المهم هاد الفيديو هذا بغيتو يتنشر على النطاق الواسع في اوروبا. علاش؟ كاين واحد الشخص مغربي مغربي ريفي، فهمتوا الاخوان، مغربي ريفي، كنظن من اللهجة ديالو، من اللهجة، من اللكنة ديالو، ريفيه، فهمتوا الاخوان. السيد، دابا نوريكم كيفاش كان كيهضر وكيفاش كان كيخرج ويدخل في الهضرة. المهم الخوت، انا الفيديو شفتو والبارح وكنت باغي ندير عليه فيديو البارح، فاش كنت جاي من واحد المنطقة وجاي من الطريق وكنهضر على الكراغله وكنهضر على الهوكيين وكذا وغادي وغادي وغادي. هاد المغربي هذا قال لك كان جالس في القهوة ياك، وجا عنده واحد الصديق ياك، باش يوصلو لسويسرا، يعني جا عنده واحد الصديق باش يوصلو لسويسرا. حتى هنا مزيان، اوكي. من بعد رجعوا تاني الهضرة ديالو وقال جا عنده خالو وقيلا ولا ما عرفت شكون، خال الدري، هذاك الدري جزائري، وخالو مات في سويسرا، وقال ليه ديني لسويسرا باش يشوف خالو. فهمتوا الاخوان؟ هاد الجزائري اللي مات ليه خالو في سويسرا، ما قالك ما عندوش القواعد، ما عندوش ال séjour، ما عنده حتى شي حاجة. فهمتوا الاخوان؟ ما عنده حتى شي حاجة، لا هوية لا والو. 9 سنين قالك ما هبط، ما شاف والديه ما والو، كيبكي وكذا، وقالك حرقات الوالدين ما شافهمش وكذا وهادي وهادي. الجزائري ما شفناش حنايا هاد الجزائري اللي خالو مات، ما شفناش. واش انت كنت تبكي على دور الجزائري؟ واش انت كتبكي بلاص الجزائري؟ الجزائري هو اللي خصو يبكي على خالو اللي مات. انت عندك، لا كانت عندك امك لا خليها لك، لا كان عندك باك لا خليه لك. انا ما عنديش با الله يرحمه. انا غادي نحس بالانسان اللي ما عندوش الاب ولا الام، غادي نحس بهم، حيت انايا كبرت يتيم من الصغر، عرفتي شنو هي من الصغر؟ من كانت عندي عمري 6 سنين، ماشي حتى كبرت لا كبرت يتيم، ولكن الحمد لله كبرت هنا في الطاليان، تعلمت هنا وكل شيء هنايا. ولكن الدري هذا اللي تيقول دابا تصوروا التناقضات. دابا هذاك الدري الجزائري اللي قال ليه وصلني لسويسرا بالزربه داكشي، ولا يعني 3 سيمانات اللور باش جا عندو هاد السيد. هو يلا على هاد الفيديو 3 سيمانات باش الناس فاش كتبغي باش كيبغيو يديروا الكفن وداكشي راه في نهار واحد، وباش كيبغيو يصليو على الجنازة كتكون في هذاك النهار. كيتغسل وكيتكفن، ولا غد ليه وقيله كيتصلى عليه، ومن بعد كيديروا ليه الكافور وكذا وهادي وهادي، وكيتسد عليه الصندوق. فاش كيتسد عليه الصندوق صافي حتى واحد ما يقدر يحلو. الجثة كتبقى بحال محنطه، كتبقى بحال محنطه، واخا تبقى شهر شهرين كتبقى محنطه. كيديروا لها واحد المادة، كيديروا لها واحد المادة، هذيك المادة باش ما يخناش. الا كان هادشي بصح الله يرحمه، الله يرحمه، الله يرحم جميع المسلمين. نبكي على الناس السوريين اللي ماتوا، الالاف الناس اللي ماتوا، الاف الناس السوريين اللي ماتوا، الاف تركيا اللي ماتوا، بكي عليهم. وكتبكي على الجزائري اللي خالو مات، ما كيحملش فينا شعر واحد. ولكن حنا كعرب ربي عطانا واحد العاطفة، هذيك العاطفة هي اللي كتخرج علينا، هي اللي كتخلي اللور. انا ما كنحقد على حتى شي واحد، انا ما كنحقد على حتى شي واحد. الجزائري الحر نعطيه دمي، ولكن الكرغولي اللي كيسبونا يوميا، ها وقلت لكم غير هاد السيمانة، جوج سيمانات، هاد السيمانة اللي فاتت غادي على صدفة في الطريق في جناب القهوة كنسمع الرب الرب الرب، المراركه كدا، هادي الرب كدا. صافي هادو صحابي اصدقاء ديالي، يعني كنعرفهم، كنعرفهم الاخوان، كنعرفهم. المهم الاخوان نخليكم عاد ونعقبوا على واحد شوية باش الفيديو ما يكونش طويل بزاف. OK الاخوان نشوفوا الفيديو ونعقبوا عليه. المهم الخوت، ما نطولش عليكم في المقدمة. كاين واحد الشخص لاح الفيديو هذه 3 ايام وشتو حتى في الفيسبوك، وعلقت ودرت انا ال post انا في الفيس بان داك السيد نصاب، داك السيد اللي كيبكي هذيك البكيه ديال تنصابيت. يعني سمحوا لي الاخوان كنقلب على الفيديو حتى الفيديو شارجيتو حتى لا مشاو تعاقبوا بيه وهادي غادي يمسحو، ولكن حنا شارجيناه. OK ها هو الفيديو. OK هنا 7 دقائق وهذا. المهم الخوت كما كتشوفوا جا عنده قال لك شي واحد ما سماش، شي واحد يوصلو لسويسرا. هادشي اللي سمعت دابا ياك. حنا ها هو الفيديو عندنا هنايا، حتى هنا عندنا الفيديو. OK سمعوا الاخوان شنو غادي يقول، سمعوا شنو غادي يقول. السلام عليكم خوتي. OK السلام عليكم السلام. المهم شوفوا البكيه، شوفوا لاحظوا لما هذوك الوجه ديالو كيفاش. السلام عليكم. شوف ما عمركم ما شفتوني، فهمت؟ ما عمرنا ما شفناك، ولكن عندك قناة في اليوتيوب. OK خوتي اسمع، انا دابا كنت جالس هنا في الحومه. OK جا عندي واحد الولد من الجزائر صاحبي كنعرفو. جا عندي قال لي شنو قال؟ كان جالس في القهوة. خوتي اسمع، انا دابا كنت جالس هنا في الحومه، جا عندي واحد الولد من الجزائر صح. كنت جالس في القهوة وجا عندي واحد الاخ من الجزائر. كنعرفو. كيعرفو، OK. جا عندي قال لي قال لي خاي اسماعيل بغيت نطلبك. بغيت نطلبك واحد الولد في سويسرا تا هو جزائري. هادشي قاصح اخويا، والله الا قاصح. قاصح. هما يعرفوا غير الناس اللي عايشه في الغربة. انا اللي ميت ليا با، مات ليا با، اللي كان في عمري انايا 5 سنين، 5 سنين ومات ليا با، وكبرت يتيم الاب. كملوا، تصوروا الاخوان، تصوروا كيفاش كيهضر هذا الشخص هذا. قال لك ما على بالوش يشوفوا كيبكي. يلا دابا قالها، يلا دابا قالها. غنمشيو ل2 دقائق و25، 2 دقائق و25. شو شنو غادي يوقع هنايا؟ 2 دقائق. شو كيفاش كيبكي، شو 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 كيفاش كيبكي، شوف كيفاش كيبكي. ما عرفتش واش نطلع هذا الفيديو ولا ما نطلعوش، ولكن مازال وصلنا 2 دقائق هنا، 2 دقائق هنا. OK، انا جا عندي صور دابا قال لي انا كنا مشيت لسويسرا حبيب وخالو. تصور دابا قال لك ديك النهار مشيت لسويسرا لقى خالو ميت، كاع هادشي اللي قال واقيلا، ياك؟ وقف معنا خوتي. المهم انا نعاودكم باش تفهموا كلشي. انا جا عندي السيد دابا هو كيعاود فيها سويسرا حبيب وخالو، خالو خوت امو. انا جا عندي السيد دابا قال لي انا ديك النهار مشيت لسويسرا حبيب وخالو، خالو خوت امو. ها اللقطة، شو كيفاش، شو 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 ها اللقطة 2:35. شوف شوف راكم السلام. دار راسو ما كيبكيش، دار راسو بحال ما كاينه والو، داير راسو بحال ما كاين والو، ما كيهدر والو. السيد خرج، علاش السيد خرج؟ حد سمع في حدا الباب شي واحد كيهدر وكذا وهادي، وباغي يعرف شكون. الساعة هذا دغيا يعني دور وجهه كاع عليكم السلام. يعني كنت منه اني غادي نزيد نبكي، والسيد الاخر يسولني يقول لي مالك اخويا شنو كاين؟ غنقول ليه اشنو كاين واشنو كاين، وتك تعاوني حتى نتايا، وتقول المغاربة الاخرين حتى هما يعاونوك كذا هادي. هادي هي الحقيقة. ولكن الفاجعة الكبرى انتم تسمعوها دابا. المهم اخوتي ما نطولش عليكم. هو كمل كيفاش سد الباب وقال لي باللي راه خالو مات في سويسرا، خالو مات في سويسرا وما عندوش الوراق، و9 سنين ما ود البلاد. الله يرحمه. يعني 9 سنين ما شافت امو. وانا اليوم اخوتي محتاجكم، بغيتكم اخوتي تساعدونا، حنا كاملين بينا، يعني كاملين بينا اللي يقدر يعطي شي، يعني اللي يقدر عليه اورو، 2 اورو، 10 اورو، انا نعطيكم. اخوان حبسوا هنايا. ما باش لكم واحد الشيء. دابا الدري اللي مات ليه خالو كنظن ما غاديش يدير هاد الحالة اللي دار هاد السيد هذا. ذاك الدري اللي كنظن قيله مات ليه خالو، والله اعلم كيف ما كيقول هاد السيد هذا اللي قال مات لي خالو في سويسرا و9 سنين ما شاف حبابو، ما شاف مو، ما شاف باه، ما شاف هادي، ومات خالو كبير في العمر، مات في سويسرا ومشى لسويسرا، ياك لقاه مات. إنا لله وإنا إليه راجعون. ودابا هو كيبكي. كيبكي بحرقة وخا ما كيعرفوش. هذا ما كيعرفش خال داك السيد، كيعرف غير الجزائري اللي صاحبو. علاش؟ قال لك شي نهار شي واحد حقا احنا المغاربة احنا العرب وكذا، هذه يجمع حتى عارف هوايا احنا المغاربة ولا احنا العرب كافة اجمعين. ربي عطانا واحد العاطفة، عاطفة كبيرة. خطأ الجزائري ما عندهمش عاطفة نهائيا. خطأ الجزائري الحرين، اما الجزائري الكرغولي ما عندوش العاطفة، ما عندوش العاطفة نهائيا. لو كان تا سي المخرج كل مات لك باك ولا هادي الله يستر، يجي شي جزائري غادي يهضر عليك ولا غادي يدير فيديو بقى يبكي كيف كتبكي وكتمثل هاد التمثيل العظيم ديالك. واو، نزيدو نكملو. شحال يطلبوا ليه؟ شحال يطلبوا ليه؟ وحنا حنا اللي عايشين في اوروبا عارفين الثمن شحال كيمشي الصندوق. النية ديالي انا بيدي ان شاء الله نساعدو ونمشي الجوامع ونمشي. ولكن انا خوتي بغيت نعمل هذا الفيديو، راه كاينه الناس، فهمتي، كاينه الناس اللي لا يفهموا هاد الظروف هادي اصحاب خوتي، يعني ماشي سهلة. جا عندي قال لي بلي راه حبيبو مات. والسيد فهمتي، السيد كيهضر معايا وكيتسرعد. وانا بيدي عرفت بلي يقدر يجي واحد النهار وتجي فينا تاع هادشي. ها القضية اللي قلت لك، ها القضية اللي قلت لك، هنا العاطفة في عاد تدخل الناس. شي كيفاش كيبكي، لا شي كيفاش كيبكي يعني ولكن une fois كيشوف شي واحد بالزربه كيتقلب، بالزربه كيتقلب 140 درجه 150 درجه. وكيبقاو فينا الوالدين ديالنا. هادشي اللي قلت لكم، هادشي اللي قلت لكم، الوالدين كيبقاو فينا الوالدين. OK كمل. شي حاجة اخرى ما فهمتيش والله، ما كاينش الله. نسيتي الله، نسيتي رب العالمين. للجزائريين اللي لاحوا المغاربة ولاحوا السوريين والفلسطينيين في الحدود، يموتوا في الصحراء مع مالي، والنص الاخر في المغرب. نكمل. الموت علينا حق، واي واحد غادي تجي الساعة ديالو، فهمتي. OK. ولكن هاد الظروف اخوتي اصحاب بزاف، وانا واخا كنبكي ما على باليش، يعني اي واحد يسميها انا بغيتكم اخوتي تساعدونا. انا نعطيكم السمية ديالي ونعطيكم كل شيء. شي شنو قال؟ قال انا نعطيكم السمية ديالي، ماشي السمية ديال الجامع او المسجد. اخوان انايا اقسم بالله ساكن بلا صغيور، اقسم بالله العظيم الا ساكن village صغيور، village صغيور قسما بالله. باش كيموت شي واحد ياك كيتغسل في المغسلة، ياك الامام كيغسلو وكيكفنو الناس الله يجازيهم بخير، ياك، وكيبقى يعني عندهم كي دقوا ليه البرا ولا هذيك، كيسدوا الصندوق يعني بواحد المادة باش ما يدخلش ليه الريح. OK. وكي فاش كتبدا الصلاة العصر ولا العشاء ولا المغرب ولا هادي، الإمام كيشد الميكروفون كيقول السيد فلان مات وبغينا نجمعو ليه باش نصيفطوه يتدفن في المغرب، ولا كان تونسي غادي يقول بغينا نصيفطو واحد تونسي لتونس باش يتدفن في تونس، ولا كان جزائري يقول بغينا نصيفطو واحد جزائري يتدفن في الجزائر، ولا كان سوري وهي غادا. جميع العرب بحال هكايا. وهاد الاوروبيين كل يعني العرب اللي عايشين في اوروبا عارفين هاد القضية. ما غاديش تجي انت وتقول غادي نخلي لكم النمرة ونخليكم السمية ونخليكم الكارطه ديال البنكه وعمروا لي الكارطه ديال البنكه. الله شحال زوينة، الله شحال زوينة تعمروا لي الكارطه ديال البنكه وانا جالس، ولا نخلي لكم السمية والكنية ونخلي السمية والكنية وصيفطوا ليا في ويستر يونيو. الله شحال زوينة، الله شحال زوينة. ويخلي الفيسبوك نهار بقى يتوصل ويقول لكم مازال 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 مازال، من يجمع هذيك البركة يقلب وجهه صافي. شحال من واحد دارها، ماشي هو الاول، العادات داروها، عادات داروها وقلبوا وجههم. les comptes سد ديال الفيس كاين كملوا شحال يطلبوا ليه واحد 10 اورو 20 اورو 5 اورو اللي بغينا نجمعوا له باش يصيفطوا. في الاول شنو قال؟ في الاول قال اورو، 2 الاورو الانسان. والناس في اوروبا ما لاقياش 10 اورو، 10 اورو، 20 اورو ما لاقياش. وتجي انت تقول 20 اورو 50 اورو. ها وعاد ما انت قلتي بانني يلاه شريت طوموبيل، يلاه شريت طوموبيل، علاش ما تبيعش طوموبيل وتعاون بها هذاك اللي كتبكي عليه بحرقه؟ ها تبيع الطوموبيل، ها قالك شريت طوموبيل زوينة وهادي، او جا عندي السيد باش نوصلو لسويسرا. شو النفاق الاخوان، كملوا النفاق ديالو. وقال لي كيطلبوا له 5000 اورو. 5000 اورو، قال لك كيطلبوا لي 5000 اورو. الله ينزل عليك النعله في هذا النهار هذا. المخير كيمشي ب 3000 اورو، المخير كيمشي ب 3000 اورو. ولا كنتي منخرط مع شي بنكة، البنكة كتكلف بحال البنك الشعبي اللي عندنا في المغرب، كيتكلف بكل شيء. بنك شعبي ديال المغرب كيتكلف ديال الصندوق من طاليان ولا فرنسا ولا بلجيكا ولا هولندا ولا سويسرا ولا اي بلاصة كيوصلها للمغرب. اما هو لكان جزائري غادي يجمعوا ليه الناس ديال المسجد، الناس ديال المسجد كتكون صداقة جارية، صداقة جارية. ماشي انت تجي تقول لنا كدا هادي كدا هادي كدا هادي. ها الناس فاش كيمشيو عند الامام، فاش كي يقول الميكرو بان واحد السيد مات، كيكونوا ديما حاطين الصندوق تما، كاين ديما حاطين الصندوق. كتجي للجامع كتحط هذيك الامانة تما، كاين شحال ما عطيتي كتعطي، كتكون صدقة جارية عمر كامل. واخا تموت والصدقة بقى غاده تابعاك، وانت كتقول 5000 اورو. المليون باش يصيفطوه، هو دابا في سويسرا، وان شاء الله نمشي عند اليوم هاد اليومين نمشي عند الجزاره، نمشي للجوامع، نمشي القهاوي. شنو قال؟ قال كيمشي للقهاوي ويمشي للجوامع ويمشي. هادي او هادي كذبة من الكذبات الكبار. قال كيمشي للجوامع، والجوامع علاش كيصلاحو؟ ها الجوامع علاش كيصلاحو؟ دابا انت انا مشيتي عند شي امام في الجامع وقلتي لي بغيت منكم الفلوس، يقول لك سي المخرج، يقول لك هكا، يقول لك جيب لينا داك الشخص اللي مات ليه هذاك السيد وحنا غادي نعاونوه، حنا غادي نعاونوه. بحال عندنا هنا في ايطاليا village صغير، كاينه مسجد صغير على قد الحال، ويعيطوا المسجد اللي حدا داك ال village، ويعيطوا هذاك المسجد حداك ال village، وهي غاده دائرة غاده، وكيتجمع عليه 3000 اورو في دار وجيز في يومين ولا في النهار ولا 3 ايام. يعني المسجد هو الوسيلة الوحيدة اللي تقدر الناس يمشيو ليها، يمشيو لا قدر الله، لا قدر الله شي واحد لا مات ليه شي شخص كيمشي للمسجد، ما كيمشيش القهاوي يسعى، كيولي سعاية هذيك، كيمشي للمسجد كيطلب الإمام، والإمام فاش كيصلي في أي صلاة كيذكر، والناس كتعطيه، حتى une fois كيسمعوا بأن ناس كتسابق، حيت كل ما عطيتي ما كتكتبش على سميتك، فلان عطاوه، فلان عطاوه، فلان عطاوه، فلان عطاه. هذيك صدقة جارية كتخشيها، ما عارفك شكون تا شكون، ديال من هاد 50 اورو، ديال من هاد 200 اورو، ديال من هاد ماشي بحال اللي كان كيدير هذاك يوسف الزروالي، كيشد وبقى يعطيه السميات، بحال داكشي ديال الاراسات، هادي ديال فلانة، هادي ديال فلانة، وفي الاخر داوه فين يتربى، ها في الاخر داوه فين يتربى، وكان ملحد، كان ملحد، من بعد ولا قالك مسلم. وعمرنا شفناه كيمشي يصلي في الفجر، كيصور بالليل اين وقت الله اعلم، ياك، ويدير التوقيت مع 5، ولا كيسهر بالليل ويلوح الفيديو مع هذيك الميقات ديال الصباح، راه زعما غادي الجامع، ولكن ما كيصورش داخل الجامع ديال الصبح. تما المغاربة تاقوا به، وهذه شحال من مغربي تاقوا به، شحال من مغربي عطاو الملايين، وفي الاخر هادوك المغاربة عندهم اجر حتعطاو، ولكن هذاك اللي خدا غادي تحاسب عليها حتى اليوم القيامة. يا اخي الممثل تجمعوا ان شاء الله شي 5000 اورو خوتي، الله يجازيكم بخير. انا كنبكي كنخاف شي نهار بيدي تا انا توقع عليه، توقع عليه. وعارف باللي ديك الاحساس بالوالدين هو اللي كيبقاو فينا. نكملوا، ما اخوتي حبسوش ياك دابا هذا اخوتي، أنايا. الله يجازيكم بخير، اللي شوف. يقدر يساعد شي حاجه، 10 اورو، 20 اورو، اللي بغى، فهمتي؟ يعني اللي يقدر عليه جهده، يعني اللي استطاع عليه، فهمتي؟ 10 اورو، 5 اورو، 20 اورو، بغينا نجمعوا له 5000 اورو، يعني 5 المليون باش نصيفطوه للجزائر باش 5 يدفنوه المليون. في الجزائر. اخوتي الله يجازيكم بخير، اللي شاف هذا الفيديو، اللي يقدر، ماشي لازم، يعني ماشي لازم، يعني 5 اورو، 10 اورو، اللي بغيتو صيفطوها لي ويسترن يونيون. صيفطوها لك وانا ان انت. شاء الله نعمل فيديو من بعد وتشوفوني كنعطيها للسيد يعني. سمعتي شنو قال؟ قال صيفطوها لي انا وعاد تشوفوني كاع نعطيها للسيد. الله اكبر، الله اكبر، شحال زوينة هاد القضية هادي. علاش ما نصيفطوهاش حنا للجامع؟ المسجد هو اللي كيقوم بهاد التناسق مع القيادة أو العمالة اللي ساكن في هذاك الشخص. المسجد بحال دابا حنا ساكنين هنا كاين المسجد، وبغينا نصيفطو واحد السيد كيتناسقو ما بين المسجد الإمام وما بين جدرمية وما بين القيادة، قيادة يعني الكوموني، يعني القيادة بحال نقولو المغرب، القيادة فين كاين، هذاك، عقد ديالك وهادي. تا الإخوان كملوا نشوفو هاد الممثل ديالنا. ها هو حيد، ها هو مسح عينو. خوتي هاد الظروف هادي حيد أصحاب الدموع، بزاف. سيدي حيد لا لا الدموع. قاصح. وانا اليوم بغيتكم اخوتي تساعدونا، اي واحد شاف هاد الفيديو، فهمتي؟ اي واحد شاف هاد الفيديو، انا كنبكي، انا ملي سمعت الخبر انا كنخاف شي نهار انا بيدي تقع لي ونكون بعيد على والديا، فهمتي؟ لهكذا خوتي الله يجازيكم بخير، اللي استطاع بشي حاجه يساهم معنا، اي حاجه، 10 اورو، 5 اورو، اللي بغيتو نعطيكم السميه ديالي ونعطيكم السميه ديال السيد ان شاء الله. غتطلع وصيفطوا اخوتي نتعاونوا مع بعضياتنا، فهمتي؟ حنا مسلمين وخصنا نوقفوا في هذا الوقت، في هذه الشده، فهمتي؟ يعني السيد محتاج 5 المليون، اللي قدرتي عليه اخويا 5 اورو، 10 اورو، اللي قدرتي عليه صيفطوا وان شاء الله. المغاربه كاملين في اوروبا، عرفتي شحال ديال الناس؟ الملايين ديال الناس اللي في اوروبا، الملايين ديال الناس اللي في اوروبا، الملايين. وتجي نتا تنصب على هاد الناس كاملين. واش صحاب لك هاد الناس، ما عندهمش العقل، مكلخين، طايح عليهم طرقة قداش. ما والله لما فهمتش. تيقتينيش راه نعمل الفيديو غادي نوريك باللي كنعطيه السخرة. الله يجازيكم بخير اخوتي. شي، شنو شي؟ شي، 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 شي. الله. انت شو شنو غادي يدير؟ وصيفطوا اخوتي شنو غادي نتعاونوا مع يدير؟ بعضياتنا، فهمتي؟ حنا مسلمين وخصنا نوقفوا في هذا الوقت، في هذا الشده، شو عينو؟ فهمتي؟ يعني السيد محتاج 5 المليون، اللي قدرتي عليه اخويا 5 اورو، 10 اورو، اللي قدرتي عليه صيفطوا. وان شاء الله لما تيقتينيش راه نعمل الفيديو غادي نوريك باللي كنعطيه السخره. الله يجازيكم بخير اخوتي. شو شاف فيه، شوف شاف فيه ويدير بحال كيف، بحال ما كاين والو. ها شوفوا شو شحال، شي شوف ها هو بحال ما كاين والو، ما كيبكي ما والو. هادو مغاربه اللي كيدخلوا، هادو مغاربه اللي كيدخلوا بحال ما كاين والو، ما كيبكي ما حتى شي حاجه. لو كان بصح الاخوان، كون كان بصح كيبكي من قلبه غادي يحبس البكيه وغادي يحبس الهضره. ها ما غادي يحبسش الهضره، ما غادي يحبسش البكيه ديالو هادي كما كان كيقول انا ماشي مشكل نبكي وهادي، كما دار سكوزا هذاك بعدا حقروه. انت فاش حقروك؟ فاش حقروك نتايا؟ باش ادي الناس ارزقهم هكاك. 5000 الاورو قلتي. ها هو هذاك الجزائري ما عندوش القنصلية ديالو، ياك عنده القنصلية ديالو في سويسرا، ها؟ وكاينه المساجد في سويسرا، ها؟ نسيت، انت ال manager ديالو، ال manager ديالو عاد عليه الفلوس ليه هو يا ولا ليك نتايا. باردة والله الا زوينة باردة. حتى انا ندير بحالك، ندخل الفيديو نبقى نبكي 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 ونجمع ونعطيهم ال PayPal وتجيني فلوس باردة، ما نخدم ما نردم. الله اكبر، شحال زوينة هاد القضية يا سي الممثل. هاو يبدا يبكي عاوتاني. المهم اخوتي كما شفتوا كما قلت لكم، دابا نحاول نقصح قلبي شوية ونهضر معاكم. قال نعاودكم اخوتي، السيد راه واحد الجزائري مات الله يرحمه في سويسرا، والسيد ما عندوش الكواغط، ما عندوش الورق. شي شحال 10 المرات هو كيعاود نفس الهضرة، نفس الهضرة، نفس السيناريو، مع نفس الهضرة، نفس السيناريو، نفس داكشي اللي كيقول. يعني الاخوان جزاكم الله خيرا، ما تثقوش بهاد الناس، بحال هاد الناس هادو ما تثقوش بيهم، هادو راه نصابه، نصابه ديال بصح، نصابه. حتى كون الا كان بصح، اللي كان بصح خص المول هذاك اللي خالو مات هو اللي يهدر، هو اللي يهدر بلاصة هاد المغربي، هو اللي يهدر. علاش الاخر حشمان؟ ها ولا مدفعك نتايا؟ ها نسيت، حتى لا شافك، لا شاف الجزائري، لا شافك معاه مغربي ما يقدرش يهبط الجزائر. نسيت هاد القضية، نسيتها. حيت الا شافوك معاه ما يقدرش يهبط الجزائر. هنا نفهم دابا. الكرغولي الاخر هكاك. شا الاخوان، شي القوالب كيفاش دايرين والسياسة كيفاش جاية. قالك بشوية بشوية وتفهمها طايرة، بشوية بشوية وتفهمها طايرة. كيف كان كيدير هذاك الزروالي وشوية يدخلها بالمعاونات. انا نعاون صيفطوا ليا، انا نعاون صيفطوا ليا، انا بحال كان نشد ونعطي، نشد ونعطي، نشد ونعطي. بحال واحد يصيفط ليا مليون، ناخد هذاك المليون ونعطي لهذاك الناس اللي باغيين مليون، نعطيهم غير 4000 ريال. زوينة هاد القضية. والشي الاخر نخشيه في جيبي. المهم الخوت، ما تيقوش بحال هاد الناس هادو، ما تيقوش بيهم. حتى تيقوا مزيان بان داك الشخص بان بصح، ويحضر فيديو بان السيد راه مات بصح في سويسرا. ورنا فيديو، ورنا الصندوق ديال داك الشخص، ورنا من الجامع، حيت الجامع هو اللي كيجمع الفلوس. حيت لو ما كانش المسجد في اوروبا حتى واحد ما غادي يتدفن في المغرب، كنا غادي ندفنو هنايا. فهمت السي الممثل؟ والله لا مثلتي احسن تمثيل. خصك دوز في دوزام ولا في الرباط ولا في في ميدي ان ولا في شي بلاصة في التلفازه باش تمثل معاهم، حيت كتسرع البكيه ديال بصح. une fois كتشوف شي واحد كدير كانت هنايا. المهم الخوت، كان معكم خوكم وحبيبكم، واحد من الشعب من ايطاليا، عاش المغرب ولا عاش من خناه. ناس الهوكية والناس الكرغوليين اللي يسبوا، والبارح سبوا المغرب وسبوا الملك وسبوا الشعب المغرب كامل، وتعداو على الوداديين. وانت تجي تقول بان علاش ما يجيش هو، حتى خايف ما يدارش معاك الجزائري، لا ظهر معاك في النصب والاحتيال. ها واخا النصب واحتيال وكذا وهادي، ها يدخل الجزائري بالزربة يطارو عليه. ها المهم الخوت، انا déjà درت post في الفيسبوك، هذا ال j'aime، حنا نحيد ال j'aime. درت سميتو فينا قال هبط لتحت. المهم درت هاو كامل بلاتي كامل، كتب فيه بأن السيد راه نصاب، السيد نصاب ديال بصح. وعرضت على الجروبات كاملين، عرضت على الجروبات كامل، دابا عرضت على الجروبات كامل باش الناس ديال اوروبا ما تمشيش مع هاد السياق، ما تمشيش مع هاد السياق هذا. الاخوان، ودرت حتى بلاصة فين كنسكن انا، ها هي البلاصة فين كنسكن الاخوان، مونتي سان جوستو، ها هي مونتي سان جوستو، ها هي مونتي سان جوستو. انا غنكتبها لكم في جوجل باش تعرفوا، يعني ما كنكذبش عليكم جوجل. مونتي سان جوستو يعطيكم شحال. ها هي مونتي سان جوستو، بلاتي، ها انتم شوف، ها هي مونتي سان جوستو، 7408. شوف شحال من بنادم فيه، 7000 ديال البشر، ها 7000 ديال البشر اللي كاين هنايا. حنا جينا في الجبل الاخوان، في الجبل، جينا في الجبل. هذه هي القيادة الاخوان، مونتي سان جوستو comune. المهم الخوت، قضية نقول لكم ما تيقوش بحال هاد الاشخاص، ما تيقوش بهم، حتى تيقنوا بالخبر بصح هذيك الساعة تصدقوا بصدقة جارية. ولكن الجامع ماشي الاشخاص، فلوس نعطيها للشخص، لا، نعطيها للجامع، للمسجد. لا عطيتيها للمسجد كتصبح هذيك الساعة صدقة جارية. اما لك شاك بان الفلوسك راه عطيتيها لواحد، يعني فلوسك ما دايزاش، لك شاك في داك الشخص. اما لا عطيتيها للمسجد والامام، هذيك الساعة الامام كيتحمل المسؤولية. ماشي بحال شكل يوسف الزروالي، حنا عارفينو كدا وهادي والناس كتعطيه، ما دايزاش الصداقة، ما دايزاش الصداقة. ويسب الرب ويسب هذا ويسب عاير هذاك وهذا ويسب وهذا ويقول كنصلي وكذا وهادي. انا عارف جيت عير في 6 شهور درت طونوبيل، اخر طونوبيل، ودرت 2 ديور شريتهم وهادي وهادي. الله ربي فاش كيبغي يفضح شي واحد كيفضحو tout de suite بالزربة، كيفتحو فمو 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 كيفتحو فمو كيفتحو. المهم الاخوان بلا ما نطول عليكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.